يومين وتنطلق البطولة، بطولة كأس العرب. التوانسة متحلفين علينا بسبب 2-0 اللي خسروها ب2021. ما بده يفوتوا للمباراة وهن بدهم يرجعوا، كأنه بدهم يرجعوا قرطاج، ولا كأنه مباراة. لا، رح ياخدوا تار. طبعا هذا الشي لأنه شحنوهم لاعب التونسي السابق زياد الجزيري، وكمان الصفحات الفيسبوك وغيره وغيراته والإعلام شاحنينهم، يعني راح يبعتوا لنا إياهم كأنه راح يرجعوا قرطاج. ما بعرف خوسين أنا شو متكتك، شو خطة تبعه. نتمنى نتعادل، نتعادل على الأقل. ليش لا؟ الفوز إن شاء الله، بس حتى ولو ما راح نفوز تعادل على الأقل نطلع، لأنه المباراة التانية كمان مو سهل مع قطر، صاحب الأرض والجمهور وبطل آسيا مرتين ومتأهل لكأس العالم. طبعا الشي الحلو، الجالية السورية اللي بقطر اشترت 25,000 تذكرة للمباراة اللي راح تصير بالافتتاح. هذا هو الملعب اللي راح يصير فيه المباراة والافتتاح، بيوسع ل40,000 متفرج. والجالية السورية اشترت 25,000 تذكرة. نتمنى إن شاء الله يعبوا الملعب، وإن شاء الله نطلع بنتيجة إيجابية. والسلام عليكم.